برشا مسيرات وعملنا اعتصامات واضراب جوع وقلبناها الدنيا باش تعتقلوا كمال الطيف، باش تحاسبوا الفاسدين، باش تحاسبوا الازلام، باش تحاسبوا شكون يدعو الى حرق سليانه وشكون يدعو الى حرق سيدي بوزيد وحرق القاسرين وحرق قفصه. هذوك باش يتحاسبوا، مش باش تحاسب ولاد الثوره، مش باش تحاسب ولاد رجال الثورة بالكرم، مش باش تحاسب السلفيين، مش باش تقتل السلفيين. مش بعتوش دم 12 سلف اليوم يتقتلوا. الاعتقالات، خونا في تطاوين رئيس رابطه الشعبية لحماية الثورة سعيد الشبلي، اليوم اسلام بن تراد. وين ماشيين؟ وين تحبوا تمشيوا بالثورة هذيا؟ وتحبوا ماشيين بالانبطاح نتاعكم بالجبن نتاعكم امام الاسلام تاع الداخلية وعصابه الداخلية اللي قاعدة هي تسير تو في الدولة. تحذير وتنبيه وتهديد ولا كما تاخذوا انت. نهار الاربعاء ما يخرجش اسلام بن تراد تتحمل المسؤولية نتاعك في الكرم، تتحمل المسؤولية نتاعكم. الشعرة في واحد من الثوار راه ب1000 وبمليون من الاسلام تاع النظام هذا وبالاعوان تاع الداخلية. هذا انذار وهذا تحذير وفهموه كما تفهموه، ونتحملوا مسؤوليتنا كاملة في هذايا، وهذا بالصفة بتاعنا الشخصية كرجال ثورة بالكرم، وماناش كرابطه، ما تحاولوش تلفقوا على الرابطة، كرجال الثورة بالكرم وتحاولوا توقف فيه.